لا مو هيك، لا. واحد لاعب بالدرنفيسات مال البلايس. شيخنا. الو. الحقنا الحقنا شيخنا. ها. ورانا ما تقدر تدور. عندي فصل. اي هسه عندي فصل، شكو؟ الحقنا ترى ما دفعوا ولا. ها؟ الحجي والحجي ما دفعوا الايجار. ليش عيني؟ فاتح سبيل. روح لهم. روح لهم شيخنا. ايه رحت لهم؟ طقونا بعجل. ها؟ طقوك بعجل؟ عجب ودجاجه. وإلى هنا سيداتي سادتي تنتهي سهرتنا لهذه الليلة. اخذت ياك الشباب؟ لا لا تقول العمامي يضحكون علينا عمي، لا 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 تقول لهم هاي الشغلة، يروح على الشيخ بنفسه. يا حبيبي لا، ما لك دخل، انا اروح لهم لوحدي. راح على الواحد راح اسوط الشهرهم مال والي. شنو؟ صوت الشهر مال والي. ها شنو الباب مزنجره؟ هاي شو مسوين بالبيت؟ راح اطلعهم. راح اطلعهم. حجي ما حد يسمعني. حجي هاي بخلي كاميرات مراقبة. ها؟ هاي شو مسوين بالبيت؟ لا لا راح اطلعكم، راح اطلعكم. شنو هالباب ينسد لوحده؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ بيت زبالة كل شيء بيشتغل بيه. على شغله واحدة بالبيت هذا يشتغل ماكو. راح اطلعهم. لا راح اطلعهم. كل شيء ما عجبني صراحة لحد الان، يعني لا استقبال لا. okay الجسر يشتغل يعني ايه. حجي حجي يقراني الايجار تاخرتوا عليه، بعدين الولد ضربوني عجل ليش؟ يعني اني شيخ القمر يدزلكم واحد يجيب لي ايجار، المفروض تحترموه. يعني هذا حجي شنو هاي؟ شنو الايجار بدازي؟ ترى والله شيلكم، وعد اشيلكم. انشب انشب ادبسز. اخ يابا اخ يابا هاي وين؟ هاي شنو؟ لا يا الله لا لا حجي ابدعت بك للشغل، ابدعت بك للشغل، ابدعت بك، بس نتفاهم، بس نتفاهم، بفهمك على الشغل. لا لا ترجع لي، لا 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 هاي الحركات لا تسويها، لا هاي الحركة ما احبها، لا تسويها، لا ابدعت بك، لا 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 شكرا. هاي شنو؟ هاي ابدعت امك ليش تسوي لي حركة سبارتا؟ اوه شت قاعد ينتظرني هذا جو، ابدعت امك لا، ابدعت امك لا عليك الله لا تسويها، ادري بيك انت خوش ولد، الله يطيح حظك. شوف الزربه بقى. حجي على كيفك، حجي الدنيا ما تسوى، السيارة ما تشتغل، لك ما تشتغل، ايش فيك ايش فيك تبغى عليه؟ هاي شنو؟ لا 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 لا، لا ابدعت امك لا، ابدعت امك لا، حجي انا نظفت البيت، الشارع الشارع ببلاش اطيش. لا حاجة عليك. هلو. لا الكعبة. طيحوا حظ الشيخ القمر. شبعوا بوكسات، شبعوا شلاليق. سأنتقم وستندمون. هاي منو؟ من شافني؟ لا حجي ابدعت امك. حجي شبعت بوكسات. حجي ابدعت امك كافي، ابدعت امك، ابدعت امك شبعت بوكسات. هلو هو درهم. لا لا حجي لا ابدعت امك، لا لا ابدعت امك، لا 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 بس والله والله التوبة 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 قريقر التوبة. حجي ابدعت امك. شنو؟ يما فدوه بيبسي الشركة خرب اني. لا لا ابدعت امك لا. ايه هذا مفتاح القطور. خالتي شكله بتنعمل. والله العظيم والله العظيم اليوم ابوك ما والله سانتقم. لا حجي ابدعت امك كافي. تعال تعال هي هي هي. لا لا ابدعت امك ابدعت امك. لا لا ابدعت امك لا. ابدعت امك داقول. ابلع افتح جيبه وديه. والله ركعت بالمصياده. والله بالمصياده. والله حجي بالمصياده والله. اخ اخ. يا زربه. انا هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ حجي مو يمك الموضوع، مو يمك حجي. شدك وشق ابوك. بتاعت امك لا تتدخل. لا لا، بس ليش بس نتفاهم. بتاعت امك بس نتفاهم. بتاعت امك. يا بس سلام عليكم. لا بروح امك، لا بروح، مش لا. كافي كافي كافي، رفع رقبي، يوجعني خشمي يوجعني. شبيك شارب؟ مش بعجة بعجة كافي. لا لا لا، بتاعت امك لا حجي حجي. لا عليك. هاي مضرطة. جك تف عليك، نصبت عليك يا كلب حيوان. اياها شعشري ايام ابو ابوك محرقه. اي قمت اخاف. وانا اقوى عبري، اقوى عبري، اقوى عبري، دوري معنا اقوى عبري، اقوى عبري، اقوى عبري. كل خرا دوخني. الشاق لا الله، هذا هاي اثار الاغتصاب. لا لا لا، ستيكا اري. روح منا، روح ترتاح منا. ما اخاف وشد هو. لا هلا ولا مرحبا. هاي ترى غير شغله هاي. اليوم ابى ابوك حرقه، ابى ابوك حرقه، والله وعلي وعلي ابو. لا يا زمن، وش باقي اكثر ما خذا؟ ايش بيك؟ خاب صدقتك شنو توم بنتي مشغلت لي شو اسمه؟ ايش بيها؟ النعال يا حظكم والله. ليش؟ دبسز كم مرة قلت لك كافي؟ كم مرة قلت لك؟ تعال تعال تعال. ده لعبة النعال، ابن النعال. عرفتك انت ابو المولده. على ابوك لا حتى، على ابوك لا حتى الحجي. ابلع ابلع عليك دبسز. يا بيبي. والله تري شاكيك وانت سرسرية والله العظيم. انت عليك، انت مالك دخل والله العظيم سرسرية والله. شو شاك بكم انتم وشغلتكم مو راحة. انا شنو شاك، شنو شاك والله العظيم، انتم شغلتكم ابد مو صافية. ايه غراب. روح عمو روح، روح عمو روح، روح روح، لا خلي الناس تضحك عليك، روح بعد لا تسويها. يا كلب يا ابن الكلب، لا ابن النعال ابلع. هذا ودي وين؟ نوديه على خالتك. وين الخالة؟ هاي الخالة. عافية. حجية؟ حجية؟ على راسي انت والله. اقوى لاعب اريد. يا بس سلام عليكم. اقوى ثاني لاعب اريد، اقوى ثاني لاعب اريد. شعرفك مقتنع بروحك انت يعني بنفسك هيك، وجهك، اخلاقك، تربيتك، كلامك، كله مقتنع بيه لو لا؟ حجي ابلع من النعال، ابلع ابلع زربه، ابلع ابلع والكلبومه، ابلع عليك، ابلع حيوان. لا خلص خلص، بعد ما اسوي، بعد ما اسوي. بدعت امك حجي، بعد ما اسوي، بعد ما اسوي. خلص خلص، اخر مره، اخر مره، اخر مره. بدعت الحجي، بدعت الحجي اخر مره. علاوي تعال تاني. هذا مو خوش تعلو علمتك عليه. والله العظيم ولا واحد بيهم احبه، والله كلهم احبه، كلهم اكرههم، كلهم حيوانات اكرههم، بس الحجي على راسي. انت النعال وانت على راسي. تخيلوا يفتح الصندوق يطلع بيه خشبه، يعني تخيلوا هيك فقر يطلع بيه خشبه، ورا هذا التعب كله يطلع بيه خشبه. هلا هلا بالكفو حبيبي. أودعناكم وسنغادر، وتبا لهذا البيت المعفن، وراح أبيعه وأوكل محامي. شنو هالحكي؟ شنو التمست؟ شنو التمضرط هذا؟ او اكله دجاج وروبه وباسطرمه. الموضوع مو يمك حبيبي حجي، الموضوع مو يمك حجي. okay، انتوا على راسي من فوق. زين، والله العظيم خليها ونشرد. من قام يمضمض هذا ما يسوي. قالنا شنو حبيبي؟ قالنا المفتاح، مفتاح على الدرج. وداعا ايها الحجي والحجيه، ان شاء الله نشوفكم بجهنم. لا اقصد يعني ان شاء الله نوكلكم نعل قنادر حيوانات. تف عليكم، تف على هذا الرابط مالتكم الحيوان. عظيم. ابلع اربيل. لا مو مشي. سنغادر اربيل، شوادر اربيل، اربيل. خلونا كبار وترجعون يا سأنتقم وستندمون. نعم سريع. ابلعوه. لا عليك لا حيوان، ابلع. اي بلعتوا ياهم الاخ، اشمرتك بدبدوب. ولا تنسى مشاهدة آخر 4 مقاطع.